السلام عليكم، كديرين بخير؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بفيديو جديد. كنت ديجا صايبت الفيديو الاول فيه لاباط سكري، لاباط صابلي سكري. غادي نخلي لكم الرابط ديالها، صايبتهم هما الاولين باش ان شاء الله اليوم نصايبوا كريم سيترون. كتجي رائعه بقوام هو هذاك، ما كتجيش فيها الحموضه. المقادير مضبوطه 100%، وغادي تجيكم ناجحه 100%. انا مأكده غادي تعجبكم بزاف هاد الكريمه، حيت الناس اللي ذاقوها عندي كتعجبهم بزاف. وهاد الفيديو درتها لهم خصيصا لهما، حيت قالوا لي بغينا ديك كريم سيترون ديريها لينا في لاشين، حيت ديجا واكلينها عندي وعجبتهم، ودرتها لهم ان شاء الله. وليكم حتى نتوما المشاهدين اللي ما عمرهم شافوا لاشين ديالي يتابوناو معايا ويفعلوا الجرس باش ان شاء الله يوصلهم كل جديد. وبالنسبه لها الكريمه كتجي غزاله، ما فيهاش ريحه السفوره ديال البيض نهائيا، وغادي تعجبكم بزاف. قوامها كيجي هائل. وبالنسبه لاباط صابلي سكري غادي نخلي لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف اللي مازال ما شافش الفيديو السابق اللي درته. تقادوا لاباط ديالكم، راها كتبقى حتى لسيمانه. هذيك لاباط صابلي سكري كديروها غير في بلاستيك تكون محكمه القفل، وكتخليوها حتى كتوجدوا اشنو بغيتو تعمروا بها. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، خليكم مع الفيديو والمقادير. بالنسبه للمقادير هنا احتاجيت 4 صفار بيضاء، 150 غرام سنيده بكاس العنبه، يعني ما عامرش، راه شفتوا الفيديو ما عامرش. نص كاس ديال العنبه ديال عصير الحامض، ما يكونش عامر داك نص كاس، شويه، واحد 2 معالق حتى 3 المعالق تاع الماء. حامضه محكوك ليها غير هذاك الصفر، ما تحاولوا ما تدخلوش في داك البيوضه ديال الحامضه، داك اللب ديالو باش ما تجيكمش حامضه. ومعلقه الزبده غادي نخليها حتى الاخر، ومعلقه تاع النشا. وبالنسبه لهاد نكهه الحامض اختياري، الا ما عندوش بلاش، انا كتعجبني ديك النسمه ديالو حتى الاخيره عاد كنديرها، كتعطي داك اللوغو ديال الحامض اكثر وكتنسمها. الا ما عندكمش بلاش. غادي نبدا بالبيض هو الاول. غادي ندير ديك 4 صفار بيضه في زلافه كبيره، غادي نخلطهم وغادي نزيد عليهم هذيك 150 غرام ديال سنيده اللي بكاس العنبه، كاس ما يكون مع مشره، شفتوا الحد حتى لين وصل 150 غرام. غادي نخلط مزيان هذيك صفر بيضه مع صفر البيض مع سنيده حتى كذوب ديك سنيده. غادي نخليها على جنب باش نوجد هذاك السيرو ديال الحامض. غادي ناخذ كاسرونه، غنصفي هذاك نص كاس ديال عصير الحامض باش ما يكونش فيه هذيك اللب ديال الحامض، ولا كان شي عظم يحيد ما يكونش. نتوما كيف ما كتشوفوا في الصفايه. غادي نحتاج غير ماء العصير تاع الحامض فقط، لنصف كاس، ما تكونش هذاك نصف كاس واصل نصف، شي شويه هابط عليه. هذا قياس مضبوط وديروه ان شاء الله. هنايا درت 2 معالق تاع الماء حتى 3 المعالقات باش تهرس لينا ديك الحموضه ديال الحامض. غادي نديرها فوق البوطه حتى كيدفى داك المزيج ديال الليمون مع الحامض، وكنكمل التطريب ديال البيض غير بالفوي عادي، ما نحتاجش هنا الخلاط الكهربائي. غادي نخلط مزيان حتى كتذوب ديك السنيده ديالنا. كيف ما كتشوفوا غنضيف ليها هذيك قشره الحامض اللي حكيت. كيف ما قلت لكم البنات، حاولوا ما تدخلوش في الحامضه، تحكوا داك البيض ديال الحامضه، غير القشره ديك الصفراء الفوقانيه صافي. وكنخلط مزيان. غادي نضيف هنايا ملعقه كبيره ديال النشا، حاولوا ما تعمروهاش بزاف كيف شفتوا في الفيديو، عامره شويه صافي. وغادي نخلط هذاك الخليط ديالي مزيان، طريقه سهله وبسيطه وما كتحتاج مكوناتها بساط. هاد الكريم سيترون كتجي مذاقها هائل. من بعد ما تفالينا هذاك الماء مع عصير الحامض، غير تفا غير شي شويه، غادي نبدا نضيفو على داك الخليط ديال البيض ديالنا غير بشويه بشويه، حيت كيكون سخون شويه باش ما يطيبش لينا داك صفر البيض. كنبدا نضيف فيه بشويه بشويه حتى كنكمل هذيك الكميه اللي عندي صافي. وغادي نردو لهذيك الكاسرونه نيت، غادي نخوي داك الخليط باش ان شاء الله نردو على البوطه يعقد لينا هاد الكريمات السيترون صافي. غندير على بوطه مهيله، نتوما شفتوا العافيه علاش تكون شويه مهيله شويه. وكنبدا نخلط هذاك الخليط ديالنا، ما خصنيش نبقى ما نحبش، خصني نبقى نخلط باش ما تحرقش لينا هذيك الكريمه ديالنا او تلصق من الجوانب او من التحت. كنبقى نخلط بالفوي وعلى بوطه مهيله، وراه شويه شويه كتبدا تعقد وكتوجد لينا هاد لاكريم.
دائما مع التحريك. نتوما البنات راه اللون ديالها بدا كيتبدل، وحتى القوام ديالها بدا كيعقد. هانتوما دائما مع التحريك. طريقه سهله وما كتحتاجش وقت كتير. كتكونوا نتوما ديجا مقادين دوك لاباط ديالكم صابلي بنهار ولا هكا مصايبينهم في الصباح وبغيتو تعمرهم في العشيه، اللي بغيتو الوقت اللي يكون مناسب ليكم. المهم تكونوا موجدين هذوك لي بات صابلي، وهادو راه ما كيحتاجوش حتى 10 دقائق دغيا ولا اقل من 10 دقائق. كتوجدوهم وتدخلوهم الثلاجه يبردوا، تحطوهم في الكاسكروط ديالكم او هكا اللي بغى يحلي، ولا كيجيو غزالين. من بعد البنات حيدتها من فوق البوطه. هانتوما القوام ديالها كيفاش داير، حاولوا ما تكونش عاقده تاني بزاف، راه حيت غير كتبرد صافي وكتشد راسها. هانتوما القوام. غادي نزيد على هذيك معلقه كبيره ديال الزبده. انا كندير هاد الزبده ديال لابريري ديال بواطا، ملعقه كبيره. وغادي نحرك، راه باقا سخونه ليا لا كريم باش تذوب هذيك الزبده مع هذيك لا كريم ديالنا. صافي غادي نخويها في هذيك الزلافه كبيره باش نلقى فين نحرك. وهذه اللي غندخلها ان شاء الله بها الثلاجه. غادي نضيف هنايا ديك كريم، داك نكهه السيترون. هذا اختياري، الا ما عندكمش بلاش. انا كيعجبني كيزيد لذه لديك الكريم سيترون، كيجيها كتكون فيها ديك الريحه ديال الاكثر، كتقادها بزاف. الا ما عندكمش ما ديروهاش. درت غير راس معلقه، ما خصكمش كتروها باش ما تجيكمش مره هاد الكريمه سيترون. صافي كنحركها مزيان. من بعد ما دابت ديك الزبده في ديك الكريمه سيترون وطلقات لينا ديك الكريمه، كيعطي داك اللون اصفر وريحتها كطلع غزاله. ديك ريحه السيترون كطلع منها غزاله. من بعد جبت هذوك لي طارطولي ديالنا لي لاباط صابلي اللي صايبناها، غادي نعمر بها. ما دخلتهاش بردات، غير ذوبت هذيك الزبده معاها، درت ديك نكهه السيترون. صافي جبت هذوك هاد لاباط صابلي بديت كنعمر فيهم. غادي نعمر واحد 3 قياس 3، وشي الاخر غنديرو على شكيلات اخرين. كتجي ديك الكريمه واقفه، ولكن ملي غتبرد غتشد راسها وتدخل الثلاجه. كيجيو هائلين، غير جربوهم ما غاديش تندموا عليهم. وكيجيو فني اللوغو كيجي خطير ديال كريمه السيترون. ما كتجي فيها لا ريحه سفوريات بيض، لا انا كندير غير الصفار، ما كنديرش هذاك بيض البيض. ما كيعجبنيش السيترون كيكون فيه بيض البيض، ما كيعطيش اللون، وكتكون فيه واحد الزفوريه زايده. صفار البيض فقط. صافي كنعمروا دوك لي طارطوليت ديالنا. بالنسبه لي طارطولي الا قديتو بات صابلي، ديروها في ميكا بلاستيكه مزيان وسدوا عليها كتبقى حتى 4 ايام 5 ايام. هذيك لاباط صابلي حتى لسيمانه كتبقى ديك التقرميشه فيها، ما كتوقع عليها حتى حاجه. خليت نصف الكميه، عمرت 3 وخليت نصف الكميه. غادي نغطيها بورق بلاستيكه او سورفيليزي، وغادي ندخلها الثلاجه باش هذيك لا كريمه تشد راسها مزيان. باش بغيت نديرها في البوش ونخدم بها. بغيتو نتوما تعمروها عادي، عمروها عادي على حساب التزيين، هذا غير على حساب التزيين وصافي. غادي هنا نزين بالشوكولاط، كتبت سيترون اولا تخليوها هكا اللي بغيتو. التزيين كيبقى على حساب الاختيار ديالكم. الاهم هو لوغو ولا بات صابلي كتكون مقرمشه. هذا هو المهم بالنسبه للتزيين، على حساب الاختيار ديالكم. هنا راه ما خليتهاش بزاف في الثلاجه، مده خليتها شي 10 دقائق 15 دقيقه. واقفين عليا الدراري وليداتي باغيين ياكلوها، ما خليتهاش باش تشد راسها مزيان. وداك ملي كديرها في البوش وكتخرج هذوك الاشكال ديال البوش كيكونوا شادين راسهم. انا ما خليتهاش شي 15 دقيقه وخرجتها. سرباوني الدراري بغاو ياكلوها، داكشي علاش دغيا خرجتها. الا بغيتوها خليوها حتى لساعه ساعتين باش تبرد مزيان ديك كريم سيترون وتشد راسها مزيان. صافي كنعمرهم على شكل الاشكال ديال البوش. بغيتو تخدموا بها على شكل بوش هكا كيف قلت لكم، خليوها ساعه ساعه ونص حتى لساعتين وتجمع راسها وتجي عاقده. عاد خدموا بها باش الشكل اللي حطيتو كيبقى شاد راسو. انا راه خليتها غير 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه.
من بعد هذا هو الشكل النهائي. كندخلها الثلاجه حتى يبردوا داك كريم سيترون. وبصحه والراحه، نتمنى يعجبوكم وتجربوها. غير جربوها جربوها جربوها، راه غادي تعجبكم بزاف هاد الكريم سيترون. ونتمنى يعجبكم الفيديو. بسلام عليكم. ما تنساوش كيف العاده لي لايك والبارطاج مع الاهل والاصحاب، واللي مازال ما مشتركش معايا يشترك ويفعل الجرس باش ان شاء الله يوصلوا كل جديد. بسلام عليكم، فيديو جديد.